يحكى أن سليمان عليه السلام كان يستعد لحضور حفل زفاف ابن أحد الأعيان، ثم أتاه ملك الموت وسأله عن وجهته فأخبره، فقال له: لا تذهب، فأنا مكلف بقبض روح العريس في هذه الليلة، وقد يصعب على النبي أن يذهب إلى عرس ويتحول إلى جنازة، فلم يذهب. وفي اليوم التالي التقى به والد العريس وعاتبه على عدم حضوره، ولكن النبي لم يجد جوابا، لكنه ألقى باللوم على ملك الموت، فأجاب الملك: لقد كنت ذاهبا بالفعل، ولكن أمرت بالتراجع، والسبب هو أن امرأة عجوز فقيرة كانت تجلس في مكان الزفاف، رآها الأب وذهب ليسألها عن احتياجاتها، فأخبرته أنها جائعة، فلم يكن أمامه إلا أن يأتيها ببعض الطعام المخصص لك، أي أنه لم يطعمها من طعام المساكين بل من طعام الملوك. وكان سليمان ملكا، ودعت المرأة العجوز من أجل أن يطول عمر العريس، واستجاب الله دعاءها على الفور، لذا صلي وتصدق. يقول الشيخ المغامسي: إذا مررت بطائر يشرب في حوض ماء فلا تمر به لترهبه، وابتغ وجه الله، عسى أن يجيرك من الخوف يوم تبلغ القلوب الحناجر. إذا اعترضتك قطة في منتصف الطريق تجنب الاصطدام بها، وابتغ وجه الله، عسى الله أن يعيذك من ميتة السوء. وإذا هممت برمي بقايا الطعام فانوي أن تأكل منه الحيوانات، وابتغ بذلك وجه الله، ولعل الله يرزقك من حيث لا تحتسب. وإن كنت تنوي نشر هذا الكلام فإنك تنوي به الخير، ولعل الله يفرج عنك كرب الدنيا والآخرة. وتذكر أنه فعل الخير مهما كان صغيرا، فإنك لا تدري أي حسنة تدخلك الجنة.